Donc troisième partie في ال cours نتاعنا اللي هي الاخرانيه، اللي هو ال calcul d'aire. Malheureusement قريتوه توا، معناها ال chapitre هذا اللي هو normalement يتقرا في ال trimestre الثالثه. علاش؟ على خاطر انت normalement لازمك تبدا تعرف les notions تاع l'intégrale كيفاش يخدم وكل شيء، mais مش مشكله، انا باش نفسر لك en général. وبطبيعتك l'intégrale اللي باش تخدم بيه في l'informatique c'est pas نفسه اللي في ال maths. معناها في ال maths باش تخدم assez avancé و assez développé، or que في ال calcul d'aire عندي deux méthodes حاضرين، واحدة اسمها rectangle والاخرى اسمها trapèze. كيما في ال tri ات عندي ثلاثة méthode ات نستعملهم، هذم عندي deux méthodes نستعملهم. باهي، كي نحكيو على calcul d'aire، هو باش يحسب لي surface réellement، اما surface تفرق من objet ل objet. معناها مش كيما نحسب surface تاع cercle، مش كيما rectangle، مش كيما carré، مش كيما forme اخرى، ما نعرفش، كيما شفنا قبيلة مثلا، معناها كيما شفنا في ال partie الاولانية forme نتاع ال pièce métallique هذيك. معناها les surfaces تتبدل من قطعه لقطعه، or que كي باش نجي نحسب surface نتاع fonction اللي هي sous forme d'une courbe، donc généralement فما des parties ماهمش باش يتحسبوا. معناها انا باش نحسب surface stricte، معناها مانيش باش نحسب هذه طلعت وهذه هبطت. اما لهنا عملنا deux méthodes نجمو نحسبوا بهم l'aire اللي هما يعطيونا une valeur approchée ل l'aire هذاك، bien sûr مش à une epsilon donnée. معناها لهنا مانيش باش نحكيو على epsilon، mais يكون قريب le maximum لل forme اللي حاجتنا نحسبوا بها. باهي، نبداو بال rectangle. Donc اول حاجة قال لك soit une fonction f continue croissante dans un intervalle ab. Si nous connaissons pas de primitive de la fonction f، معناها ما عنديش primitive نتاعها، يلزمني نعمل calcul بال intégrale من a لل b. معناها كي يحصر لي l'intervalle ما بين deux points، مثلا هنايا في l'exemple من ال zéro لل a، donc باش يحسب ال partie هذه اللي فيها ال couleur، معناها ال partie colorée هذه باش يحسب ال surface نتاعها. Bien sûr احنا كي باش نحسبوا surface تاع f de a باش يجيني هذا sous forme de rectangle. كان نضرب ال valeur هذه في ال valeur هذيا، معناها نضرب l'x في ال f de x، باش يعطيني rectangle قداش ال surface نتاعو. Mais réellement ال partie اللي الفوق هذيا، اللي هي شو ال partie هذه اللي زايده، ماهوش باش يحسبها. Donc احنا باش نحاولوا نخلقوا حاجة تحسب لنا زاده ال partie هذيك. كيفاش؟ باهي، donc لهنا باش يعطيني كيما قلت لك valeur rapprochée. باش ناخذ méthode نتاع ال rectangle كيفاش تخدم، ومن بعد نحكي على ال méthode de trapèze كيفاش تخدم. به اللي هما زوز méthode ات ساهلين وما فيهمش حتى حاجة معناها تكسر لك كرايمك. به، نمشيو ناخذ exemple في ال calcul d'aire. مثلا اذا كان ناخذ انا par exemple عندي courbe نتاع fonction، bien sûr x و f de x، عندي courbe نتاع fonction مثلا، courbe مثلا تتعدى هكا par exemple. باهي، وجاني السيد قال لي اسمع، نحبك تحسب لي ال surface ما بينات ال a وما بينات ال b، معناها ال surface هذه اللي باش تكون لداخل، donc surface اللي محصورة مع bien sûr ال courbe. جي نتاع rectangle، اش قالك في ال rectangle ولا في ال trapèze؟ قال لك اسمع، كان l'espace هذايا اللي ما بينات ال a وال b نقسمو على des tranches صغار، معناها نعمل des tranches صغار نحسب عليهم هما، فهمتني؟ Donc مثلا ناخذ par exemple l'intervalle باش نقسموه هكا مثلا. Bon، يلزمهم يكونوا قد قد، ما راني بالتابليت مانيش باش نجم نجيبهم قد قد، ما حاول تفهم معايا. Donc باش نقسم des tranches هكا par exemple، on suppose que هما كلهم مريقلين قد قد. باهي، donc قداش عندي؟ عندي واحدة، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، تسعة، معناها لهنا قسمناه على 10. Donc عندي شو هذايا؟ واحدة، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعة، 10. عندي 10 espace ات. ولي معناها l'intervalle في بلاصة ما نحسبه من ال a لل b شنو نولي نحسبه على 10 espace ات. ال10 هذوما يتسميو des subdivisions. ال subdivision هذيا كل ما نزيد نكبر في ال n كل ما تكون ال valeur approchée خير، معناها كل ما يزيد ال nombre نتاع subdivisions اكبر كل ما باش يكون ال calcul précis اكثر. باهي، ال nombre de subdivisions هذايا soit باش يكون donné، معناها تقرا من عند utilisateur، soit في l'exercice باش يعطيك ال n imposable يقول لك قداش، soit باش يكون معناتها variable، معناها باش يجي يقول لك مثلا on commence par n égal 1، احسب لي مثلا l'intervalle مقسم الكامل، وبعد احسب لي l'intervalle مقسم على 2 على 3، وتبدا ماشي وتطلع لين تلقى une valeur approchée. Donc هذايا tout dépend bien sûr من l'exercice. باهي، توا انا يلزمني نفسر لك كيفاش يحسب لهنا. باهي، ال rectangle فيها في نفسها، معناها ال méthode فيها trois types نتاع calcul، معناها يعمل ياخو الخدمة فيها ثلاثة حاجات. ثلاثة حاجات هذوما نفس l'algorithme، نفس الخدمة، نفس ال calcul، باش تتبدل ما بيناتهم حاجة صغيرة. اش قالك؟ مثلا si je pars من point par exemple، ناخذ couleur هذا. به، نكبر شوية في l'image هذا. به، قال لك هذايا الاولاني هو A، كان انا نحسب f de A مش باش يعطيني ال point هذايا. به، فما حاجة باش نعملوها اللي احنا باش كل subdivision نعملوها باش نحسبوا لها قداش العرض نتاعها اللي هو يتسمى h. ال h هذايا هو ال subdivision من ال A حتى لل B مقسومة على ال n. اش معناه؟ باش نحط لك خدمة قدامك باش تفهم. باهي، donc اول احنا باش نعملو somme في الاخر، ال h نتاعنا هو b sur a sur n، b moins a sur n. معناها انا لهنا عندي n 10 مثلا، on suppose que احنا بدينا لهنا من 1 حتى كش لل 10 par exemple، ولا من 1، ب من 1 لل 10، معناها ال h نتاعنا عرض الوحدة نتاعنا هو 10 إلا 1 على 10، معناها باش تجينا 9 sur 10. هذايا العرض نتاعها. اش معناها؟ C'est l'ensemble de points اللي موجودين ما بين ال barre وال barre، معناها ما بين subdivision subdivision، nombre de points الموجودين. احنا كي نخدمو في ال fonction نخدمو بال point، donc انا كي نحسب f de A ونضربو في العرض مش عبارة حسبت هذا الكل، معناها f de A نتاعي ضربته في ال h عبارة حسبت هذا الكل، اي ولا لا؟ باهي، من بعد انا بديت بال A، باش نجي انا initialement في ال A باش نمشي لل barre اللي من بعدها، الكعبة اللي من بعدها، ونحسب لها ال f نتاعها اللي هو باش يجينا لهنا. ال f هذا اللي جانا لهنا هو شنو؟ هو f de A plus h. هذا خايب الواحد، f de A plus h، معناها انا هوني حسبت f de A plus h، donc ال barre هذه اللي حسبتها هي correspond لهذا الكل، معناها كي نضربها fois h تعطيني l'aire هذايا الكل. Donc انا عبارة باش نعمل somme، باش نجمع l'aire اللي جاني من هنا مع l'aire اللي جاني هوني مع هوني حتى لين نوصل اخر aire موجود. Donc انا باش نعمل une somme اللي à chaque fois تزيدني ال f de x نتاعي fois h. Donc هذايا ال somme تاعي. Bien sûr نجم نضرب fois h في كل كعبه، ولا نجم نجمع ال point هذا وال point هذا وال point هذا حتى لين نوصل لاخر point، وفي الاخر في ال somme نقول له ال somme fois h. معناها كيف كيف، معناها تلقى هوني في الخدمة هذي تلقى هوني fois h مكتوبة ولا تلقاها في الاخر مكتوبة fois h، راهو كيف كيف، نفس الحاجه، نفس ال résultat. باهي، réellement انا اش باش نعمل؟ باش ناخذ نحسب le point الاولاني هذايا كيما قلت لك اللي هو f de A. Donc ال méthode هذايا اللي تبدا بال point A تتسمى la méthode à gauche، rectangle à gauche. اش معناه؟ معناها في ال calcul يبدا من ال point le plus à gauche اللي هو ال point هذايا، وبعد يقدم ال point هذايا، من بعد يقدم ال point هذا. ديما bien sûr كي يقدم plus h، le point اللي مع ال courbe نحكيو عليه، فهمت؟ Donc لهنا شنو يصير؟ فما des parties ناقصين كيما هنايا مثلا. Par exemple ال partie هذه ناقصه ما تحسبتش، ال partie هذه ناقصه ما تحسبتش، في اللي من بعدها ال partie هذه ناقصه، في اللي من بعدها presque égale، في اللي من بعدها فما partie زايده، في اللي من بعدها فما partie زايده، في اللي من بعدها فما partie زايده، حتى لين نوصل للاخر. شنو قال لك هو؟ قال لك presque ال partie الناقصة في ال courbe اللي من هنا، معناها اللي ناقص من هنا هو بيدو اللي باش نزيدو من هنا à peu près approximativement. انا نقصته في الكعبات الاولانيين، معناها وقت اللي ال courbe ماشية وتطلع، وزدت له في الكعبات وقت اللي ال courbe ماشية وترجع. Or que هذايا ال méthode ماهيش applicable على les types de fonctions الكل، puisque مثلا انا كان خديت l'intervalle من هنا لهنا، donc الكل ماشي ويزيد ماهوش ماشي وينقص، فهمت؟ Donc لهنا هذاك علاش ال méthode نتاع ال rectangle فيها trois، معناها فيها trois méthodes، trois parties تتخدم به. يا soit à gauche، معناها يبدا يحسب من ال point plus à gauche و chaque fois يزيد x. معناها شفت لهنا كي ناخذ ال point à gauche، اول x نبدا به هو ال a، بعد نحسب ال f de a هذاك وال x نتاعي يزيد plus h. معناها حسبت هذه وبعد تعديت حسبت هذه، من بعد تعديت حسبت هذه، من بعد تعديت حسبت هذه، ainsi de suite لين وصلت للاخر. Bien sûr boucle تمشي من 1 لل n على n subdivisions، معناها عندي 10 points باش نحسبها. قالك فما une autre méthode اللي هي ب la droite. La droite اش معناها؟ معناها في بلاصه، خلينا نرجع شوية ال calcul، نرجع شوية قبل ما نلونها. قال لك في بلاصة ما تبدا بال point هذايا اللي هو لهنا، تولي تبدا بال point اللي من بعده، معناها منه، معناها تبدا تحسب في هذه. Donc انت شو حسبت؟ حسبت هذا الكل، bien sûr فيه فما partie فيه زايدة فوق ال courbe. حسبت ال point هذا، حسبت ال point هذا، حسبت ال point هذا، حسبت ال point هذا، ainsi حسبت ال point هذا. لهنا مثلا باش تولي فما partie ناقصه، معناها انت قاعد تحسب في اللوطاني هذا. كيف كيف لهنا باش تولي فما partie ناقصه. قال لك كيف كيف ال partie اللي جات زايدة من هنا équivalente لهنا، ولا ماهيش applicable على الكل. اما bien sûr لازمك تعرفهم، ولازمك كي يطلب عليك انت rectangle à gauche ولا droite تعرف كيفاش تخدم. Donc ال point هذايا هو a، كي باش يبدا من ال point اللي من بعده هو a plus h. هذاك علاش كي تجي في ال calcul هنا اللي باش تلقاه بالاصفر راك تستعمل واحدة منهم. Donc في la droite يبدا بال a sur h، معناها يبدا بال point اللي من بعده، و bien sûr يقعد نفس الخدمة يمشي ويزيد. Donc باش من بعده يمشي يحسب le point هذايا اللي هو a plus h، يمشي يحسب le point هذا، ainsi. في ال méthode الثالثة اللي هي ال point milieu، اللي هي presque احسن وحده تعطي valeur خير، معناها اكثر وحده تعطي valeur approchée، اللي هي بال point milieu. قال لك في بلاصة ما تبدا بال point الاولاني اللي هو à gauche ولا à droite، تولي تبدا بال point الوسطاني. الوسطاني ايش معناها؟ معناها في بلاصة ما نحسب هذا والا نحسب هذا، ناخذ نحسب الوسطاني هذايا. Donc باش يجيني à peu près لهنا. كي باش نعمل هكا فما une partie جات ناقصه، فما une partie جات زايده. Donc هو حسب هذايا الكل، فما partie جات زايدة لهنا و partie ناقصه لهنا. Donc à peu près ال partie هذيك équivalente لل partie هذيا. Donc كل subdivision يقسمها على اثنين، يحسب عنده partie زايدة و partie ناقصه. Donc à peu près حتى في ال retour كيف كيف باش تولي معناها فما partie ناقصه، فما partie زايده، فهمتني؟ Donc هذه اقرب وحده تعطي l'intervalle. الخدمة نتاعها simple على الاخر. Donc surface somme initialisée à 0، ال h نتاعي هو b moins 1 sur n في les deux méthodes rectangle و trapèze. ال méthode à gauche تولي تحط له ال x يبدا من a. ال méthode نتاع ال point milieu تولي a plus h sur 2، خاطر هذايا ال point الاولاني هذا قلنا هو a، ال point الثاني هذايا قلنا هو a plus h. Donc ال point الوسطاني هذا هو a plus h sur 2، باش يعطيني ال point الوسطاني في كل كعبه. واضح؟ Donc ومن بعد نعمل une boucle تمشي من 1 حتى ل n، نعمل les sommes كيما قلت لك، soit f de x fois h وبعد ترجع ال somme، soit تقعد تجمع في les f de x وبعد ترجع S fois h، وال S ال x نتاعي chaque fois يديبلاسي ب h. Donc هذه ال méthode نتاع ال rectangle ب les trois façons نتاعها، معناها ب la gauche و droite وال point milieu. في ال méthode اللي من بعدها اللي هي ال méthode trapèze، ماخذين نفس ال base نتاع ال rectangle. اما ما عادش نمشي ل point droite وحده ولا gauche وحده ولا milieu. اش قال لك في ال méthode باش تكون خير، احسبهم الزوز مع بعضهم، la gauche ولا droite. كيفاش؟ donc شنو اللي يتبدل؟ يولي ال h نتاعي يقعد نفسه، ال somme نتاعي نفسه، اما ال x نتاعي يبدا بال a، معناها كعباره à gauche. اما شنو نعمل؟ ناخذ مثلا نحسب l'f de x هذيا اللي لهنا، اللي هي باش تعطيني ال bande هذه، اي ولا لا؟ وناخذ نحسب ال f de هذه، سامحني، on change ال couleur، حاجه اخرى، باش ناخذ نحسب le point هذه باش تعطيني هذا اللي هي هاك. Donc لهنا في ال partie اللي بال orangé، اللي هي f de a، فما partie ناقصه من ال courbe ما تحسبتش، في ال partie اللي بال bleu ciel فما partie زايده. Donc وهذا اللي محسوب لهنا en double. قال لك كان ناخذ نجمع ال partie اللي بال orangé، اللي هي f de a، وال partie اللي من بعدها ونقسمها sur deux، تو à peu près الناقص اللي ما حسبتوش لهنا والزايد اللي حسبته فيها الكل يجي à peu près قد قد. Donc في الخدمه نتاعنا نفسها، اما في ال calcul يعمل f de x، f de x plus h، معناها هذا f de x نتاعي اللي هو بادي من ال a، وهذا f de x plus h، يحسبهم الزوز ويقسمهم sur deux، وال x نتاعي يقعد à chaque fois يمشي ويقدم بال h، اللي هي نفس ال méthode كيما الاخرى، juste هذا اللي هو اللي يتبدل. Donc تحط ال méthode à gauche par rapport، معناها trapèze par rapport rectangle، méthode à gauche، وتبدا ماشي وتزيد. هذا كي تلقى entier non signé، راهو انا juste نكتب لك non signé باش تعرف اللي l'entier هذاك راهو ديما doit être positif، خاطر nombre de subdivisions، فهمت؟ Donc في même حتى كي ما يقولكش ال condition هذيك، ديما تحطو positif. هذا هو ال cours. ان شاء الله نكون وصلت le maximum منه. Bien sûr، بالنسبه لتلامذتي تو نعملوا un petit rappel على ال cours الكل في ال classe ونبداو على رواحنا في ال série، فهمت؟ Donc تستناو مني ال séance الجايه نعمل لكم correction série. Merci bien، وان شاء الله نكونوا استنفعنا. Partagez cours هذايا مع اصحابك، partagez، خلي الناس الكل تستنفع، خاطر نهبطوا gratuitement للناس الكل. و ميسالش كان تحط لنا like. Merci.